اسم بينحسب له حساب من موسم لموسم. معها لعبة الأسماء مختلفة، كل أسبوع بتتلون بشخصية مختلفة، حرق الأعصاب هواياتها المفضلة. در عارفة إنه كلمتها ما بتصير اثنين، والكل بينطر خدماتها. كتار اللي تعدوا حدودهم هالموسم. أنا الليلة رح أتعدى حدودي كمان. طلت الهانم على الطلاب بالأسبوع الأخير حاملة ومحملة. الهانم درة وصلت مباشرة على الأكاديمية، جاية الليلة ومعايا هدايا وأخبار للطلاب. أيوة. شفتوا ملا هدية ناطرينا؟ ما هيك؟ وحشتوني وحشتوني وحشتوني. بالأسبوع الأخير ما تركت شي درة ما عملته حتى تخوف الطلاب قبل ما تعلن آخر اسمين بدايرة الخطر لهالموسم. مش قليلة، قبل محطة وحدة واحد منكم رح يغادر البرنامج. شو يا حنان؟ شو يا حلوة؟ يا أنا يا هي بالأكاديمية. الأكاديمية. لا أنتي ولا هي ولا كل البقية. ما فيش غير الهانم درة سيدة الأكاديمية. نسيم، تفضل يا لالا. اشتقت لك حبيبتي. وأنا أكثر. أنت ما اشتقت لي؟ اشتقت لك أكيد، بس ما بدي أشوفك، خليها بال final أحسن. هيدي مروان. درة اللي بتحب اللعب والألعيب سلت منيح بأعصاب الطلاب. بدي أطلب من نسيم ومروان يتفضلوا على الطاولة. الله. قدامكم في كبايات مي وورق، بدكم تفتحوا الورقة بالدور، وصاحب الورقة الأكبر بيرمي المي على اللي قدامه. في 5 محاولات، اللي بياكلها 3 كبايات من ال5 بيكون nominé معنا. يلا. يلا. مبروك الحمام نسيم، ما اقدرش على بعدك حبيبي. بعد عندك ال nomination قبل التأهل. درة، الباين حبيت اسمي جمعتين ورا بعضهم وانا nominé. OK، ما فما حتى شيء أثر. انا هالاسبوع نجمي باش يلمع، واللقب تونسي. وصل الدور لهايدي، وكان ناطرتها رسالة مسمة من الهانم. عزيزتي هايدي، أيوة، هذا الأسبوع لم تكوني بالمستوى المطلوب، وأيضا خلال كل الأسابيع ال14 في الأكاديمي، إذا أنت هذا الأسبوع في ضيافة درة. هايدي يا مصدومة، بعد فيك مالي دوري يا أختي. انتو يا جدع. يلا أنا نارا، اجمعيها برسالتك واقريها. عزيزتي هايدي، علي صوتك. عزيزتي هايدي، هذا الأسبوع لم تكوني بالمستوى المطلوب، لكن أفضل. إذا أنت هذا الأسبوع لست nominé ولن تكوني في ضيافة درة. مبروك، تأهلتي للنهائية. ألف مبروك هايدي، ضمنتي مقعدك بالنهائيات. زغلطي يا درة. من بعد ما تأهل مروان وهايدي بالصعوبة، وصل الدور على حنان وعباس، ويا حرام شو كان ناطرهم. قدام كل واحد منكم جاط من الطحين، بدكم تنفخوا على الطحين لتوجد الرسالة داخل قنينة. يلا يا شاطرين، يلا. بعد ما لقيتوا القنينة ما أنا قلت مي. nominé الأسبوع الأخير حنان. درة، اليوم درتي لي الطحين، ولكن بغي نقول لك المنافسة كتكمل بالطحين ولا بلا طحين، وانايا غادي نربح اللقب، واللقب مغربي وان شاء الله ال final. الهانم أتمت واجباتها على الآخر، سمت آخر nominees بهيدا الموسم، وبعد عندها مهمة وحدة. درة هانم لازم تروح تحضر حالها. رح نشتاق لك لسنة الجاي ست درة علشان النهائيات. يا ويلي شو ناطرني، يا ويلي. نشوف وجهك بخير دردر. فينا نكون BFF، best friend forever.